السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ رجعت معكم واحد الفيديو تحفيزي، ماشي من الكوزينة اليوم، من البيت الكلاس او ال séjour. عندي هاد السدادر تكرفصوا في الصراحه، ولاو بحال مقمشين، بحال ضروري شوية تخوى عليهم شي حاجة ولا شي حاجة بحال هكا، وهما normalement عندي انا في الكحل. وقلت اجي والله حتى اليوم نقلب ليلة النجاره ولا الصباغ. قلبت هكا، شديتهم، شيتهم مزيان، حيت منهم الغبره، دوزت عليهم واحد الزويف، مسحتهم مزيان مزيان مزيان، وشريت هاد les sprays. الصراحة ساهلين. اختكم اليوم دارت قلباتها صباغه. شديتهم كما قلت لكم، مسحتهم من الغبابر مزيان، ودرت واحد الليغات باش ما نعمرش يديا، وبديت كنصبغ، كنرش رش رش. هانتوما تشوفوا معايا، في الصراحة ساهله هاد القضيه. ما عمرني ما جربت هاد السبراي، ما عمرني ما درتهم بحال هكا. les retouches هما بطبيعة الحال ما كيبغوش شي حاجة اللي تكون كبيره، كيجيو شوية صعابين. بحال هكا السديدرات درتهم، سديدرات درتهم ال coin، درتهم واحد البلاكار في الكوزينه. المهم اللي داز من حدايا تصبغ بالكحل اليوم. صورت معكم هذا الفيديو غير تحفيزي باش التحضيرات الحقيقية الرمضانية. بصراحة هاد العواشر كيبغي يدخلوا عندك، تلقاو عندك واحد البيت الكلاس، واحد الصويلين، واحد الدار كتشعل، تكوني صايمه، الغد ليه تفيقي مع الصباح صايمه، كتصبحي في الدنيا نقية زويونه متيوله، كيبان عليك شغلك وكيبان عليك شهيواتك تبارك الله. شكون اللي عزيز عليها بحال هكا دير تجديدات في رمضان؟ الطبيله كتعجبني في الصراحه، زليفات جداد، سوبيره جديده، شي ميعنات، واخا طبيصيل جديد كيعطيك شوية تاع الحيوية وشوية تاع تحسي بالعواشر. كما شفتوا معايا هما السديدرات تبارك الله، درت لهم واحد ال couche. عرفتي زوينة هاد السبراي انها دغيا كتنشف، يعني تقريبا واحد 15 دقيقة هي نشفات. درت لها couche الاولى وعاودت ضربت ال couche الثانية، ديك اللعبة تاع ما مفكاش. تقريبا bouteille وحده كفات ليا سداري تاع 2 مترو. Couche الاولى والثانيه، يعني عندي خمسة سدار درت لهم خمسة تاع les sprays، بقى منهم واحد شويه، درت ال coin داك الفوق تاع ال coin صافي. صراحة زوينة زوينة بالنسبة للانسان اللي يديه بوحدو وبغى يدير شي حاجة بحال هكا. كما كتعرفوا النجاره وداكشي باش تجيبي عندك للدار فهاد الوقيته العواشر تيكونوا حتى هما ما مساليينش، وماشي اي واحد غادي يجي عندك وغادي يطلب لك الثمن وغادي انت اللهم هاد les sprays وصبغي ليا مع راساتك. بالنسبة لهذا راه كاينين فيهم ديال الحديد وكاين فيهم ديال الخشب. قولوا لل droguerie اللي حداكم، قول ليه سبراي ديال الخشب. بطبيعة الحال سولوا على اللون، انا قلت لك كحل، قلت ليه سبراي كحلة ديال الخشب وتكون brillant باش كيبقى brillant هكا فنه. غادي تقولوا لي راه تقدري تاخدي صباغه، ولكن في الصراحة ولا كنت جربت واحد الخطرة الصباغه هكا بالشيته وداكشي، الصراحة صعيبه، وخاص اللي يعرف يخلطها، يعرف الكمية اللي يزيد تاع ال diluant، الكمية اللي يزيد تاع داك ال brillant. ماشي اي واحد تيعرف لها بطبيعة الحال، هذيك راه اختصاص ديال ماليه. ها نتوما كما شفتوا معايا السديدرات رجعوا كيلمعوا. بالنسبة لهاد العملية خدات معايا تقريبا واحد الساعة ولا ساعة ونص بالنشاف وكل شيء، خمسة السديدرات و coin. خملوا، نوضوا نوضوا تخملوا تانتوما وحده شويه. ضربتها بواحد الحكة لداك الصالون اولا séjour، حكيتو مزيان، نقيتو. هنايا كما شفتوا معايا راه فرشه واحد البلاستيكه في الارض، ولكن بطبيعة الحال دارت ليا، عمرات ليا الدنيا بديك ماشي بحال شي غبره، منين كنسيق كتخرج الماء كحل مع ديك الغبرة تاع داك الكحوليه وداك الشيء. هو الصويلين ديالي. انا صورت معكم غير السداده، شفتوهم كيفاش بانوا تبارك الله، النقح حبيب الله، الزين حبو مولانا كيما كيقولوا. مرحبا بكم، الف مرحبا. ايوا ولا عندكم شي اقتراحات نزيدهم لهاد ال coin؟ طبيعة الحال باقي لي شي مخيدات هنايا في هاد الكوانات غادي نزيدهم، وباقي لي كما قلت لكم هذاك ال coin ندير فوق منه شي ديكور، خاصني نشري ليه شي ديكور. قلت يكون شي حاجة في ال doré. درت هنايا من بعد الطبيله ودرت عليها la nappe عادية في ال beige وال doré. ايوا مرحبا بكم، شكرا. ما ننساوش اللي عجبها الفيديو دير ليا واحد like، تخلي ليا commentaire، قولوا لي الراي ديالكم. باقي الخاميه مازال ما علقتهاش. قولوا لي الراي ديالكم واش حادقه ولا لا. مرحبا بكم، الف مرحبا. ما تنساوش abonner ورجعوا راه كاينين واحد الفيديوهات زوينين، مملحات، زعما داكشي الحلو داكشي سميتها، وغادي كل جد ان شاء الله. مرحبا بكم، الف مرحبا.